لابس رتبة عسكرية ومكان ما يحميك يمد ايده عليك. صانع المحتوى رائد الحلاق يتعرض للأهانة والاعتداء، صدم الجميع. شوف الصدمة والصار، لأن محافظ كركوك دخل على الخط ووجه رسالة نارية هزت القاع للمعتدي، توقيف رائد الحلاق، ورسلان يوجه رسالة له. هذا الفيديو كلش مهم، شوفوه للنهاية واحكم بنفسك. بس بالبداية اضغط على الزائد تلقونه جوا صورتي وسوي القلب احمر. الله، صار لي ساعة كاملة اني لازم سرى بنزيخانة الشورجة، واجي احكي ويا الرجال يقول لي اني زين احكي وياك، يقول ليش ما نصور اخوي؟ ليش ما اصور؟ لا لا تضرب، لا تضرب، هذا تمام ضربني. انت كريم، ماكو اكرم من الله، وانت طيب، وهذا المنتسب ترى بدون قصد ما يدري، اعتقد ما يدري، مبين ما يدري بيك انت مشهور. تنحل القضية ولا هو ينسجن ولا انت. ومثل ما تشوفون محافظ كركوك يوجه بالتحقيق بالاعتداء اللي صار. لو كان المعتدي رجل عادي والمعتدي عليه رجل امن كان الصار. فلا تنسون تسوون مشاركة لهذا الفيديو وشاركونا بكل مكان حتى القانون ياخذ مجراه.